Curvy غالبا ما كيكونوا كيعانيو من قلة الثقة بالنفس. داكشي علاش خاوله غادي تعطينا مجموعة من النصائح للبنات اللي curvy، دبدوبات كما كنقولوا، الفنيونات الغزالات. بحالي. من اولا تحية لكم كاملين دبدوبات في العالم كامل. شوفوا واحد القضية اللي مهمة بزاف، كنقولوا يعني ما تسديهاش هضره الناس، ما تسوقيش هضره الناس. طبعا هادشي راه مهم، حيت الا ديتيها راه ما غاديش تقدام، ما تقدر لا تخرج لا دير الحوايج اللي كيعجبوك لا والو. mais كيف ما تديهاش هضره الناس وما تسوقيش، خاصك تسوقي لصحتك حتى هي، تردي البال لصحتك. شي tant que ما عندكش مشاكل صحية وداكشي ماشي مشكل، ولكن الا عندك مشاكل صحية ولا الجسم ديالك كيعيقك باش انك ديري واحد les activités اللي هما عاديين، تما فين كيولي الامر خطير. خاصك bien sûr تهتم بصحتك، حيت راه صحتك راه حق عليك، راه حاجة اللي ضرورية. كيف ما غادي تبغي حق على والديك ولا حق على شي حاجة اللي مهمة، راه صحتك حتى هي حق عليك. ف يعني خاصك تضربي الجوانب بجوج.